إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم
القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني من عذاب اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار.